كنت بعاني من الكحة من سنين. هللويا. حاسس ان يسوع شفاك؟ فعلا حاسس ان يسوع شفاني. هللويا هللويا. في حد تاني؟ في ناس كتيرة حاسة انها خفت. في حد تاني جايبه وجع والوجع راح؟ تعالى اشهد عن يسوع الشافي. شوف مكان الوجع. يعني لو ظهرك كان وجعك تبتدي تحرك ظهرك، خد خطوة بالإيمان. لو كتفك كان وجعك تبتدي تحرك كتفك. لو في أمانة معايا ألم في كعب رجلي اليمين بقاله فترة ومشيت كتير وكنت شاك إنه يكون الشغل بتاع الكعب أو أي حاجة، وكتير قالوا لي أعمل اللي هي الكعب اللي هو الطبي ده، فأنا بس النهارده حاسس إن يسوع شفاني. هللويا هللويا. يسوع مبارك اسم الرب يسوع. بالنسبة بلغة avec روسي. هو دخلت كويتي؟ C'est ça artiste avant. Artiste c'est ça change. اوكي، وما كنت قادرة اتحرك بس دلوقتي قادرة اتحرك بكل سهولة. هللويا هللويا. هللويا. في ناس تانية حاسة ان الرب شفاها. مجدا يا رب. هللويا. تاني حاسس بشفاء يسوع، تعالى اشهد ما تخافش. في حد تاني حاسس بلمسة يسوع؟ يسوع ما زال يقول يصنع خيرا. قل له انا يا يسوع.